مرحبا بكم في دار الكتاب. جدا سعيد بلقائكم. الفيلم ديال اليوم مقتبس، اول مره غادي نشوفوا فيلم مقتبس. الفيلم مقتبس هو من الروايه الى السينما، وتا هو دار نفس الضجه اللي حدثها الفيلم، لان لا الكتاب ولا الفيلم كلهم كيزعزعوا عقيده المسيحي المتدين. الفيلم فيه جوج ديال البطلين هما المهمين، الاستاذ روبرت لاندون كيلعب الدور ديالو توم هانكس، والبطله ديال الفيلم سميتها صوفي نوفو اللي كتلعب الدور ديالها الممثله اودغي توتو. الفيلم كما قلت مقتبس من روايه دافنشي كود شفرة دافنشي، والفيلم احتفظ بنفس الاسم، ولكن ما يمكنش نعتمدوا على الروايه ونديروا بها فيلم. مثلا كتبع احداث الروايه وغيتحول الفيلم، لا، قبل ما يتحول الفيلم خصو يتحول للسيناريو. علاش؟ لان الفيلم كيتقسم المشاهد، عندك مشهد كذا مشهد كذا، واش المشهد لداخل ولا برا، واش الليل ولا نهار، هذه كلها كتحدد وكتكون مضبوطه في السيناريو. ملي كيتقتبس كتراعي هادشي. الفيلم بطبيعه الحال ما كيتبعش الروايه حدث بحدث، دار بدار، زنقه زنقه، لا. الفيلم لان من اجل الدراما ممكن تخلى على شي احداث في الكتاب ولا ممكن تحولها، لان الفيلم هو الدراما. الفيلم عنده علاقه بالتمثيل. ملي كتقرا كتاب كتقراه السطور مكتوبه، لكن الفيلم هو تمثيل. كاينين ممثلين غاديين يجسدوا ديك الحوارات وديك الاحداث اللي كاينه في الكتاب. المهم الفيلم كيبدا في متحف اللوفر. المدير ديال متحف اللوفر غادي يلقاوه مقتول، وغيستدعيو روبرت لاندون، هو استاذ ديال الرموز وخصوصا الرموز المسيحيه، كيقري في جامعه هارفارد، وكان جا ضيف للجامعه الامريكيه في باريس. اتصلت به البوليس ديال فرنسا باش يساعدهم، لان اكتشفوا بان المدير ديال المتحف اللوفر قبل ما يموت خلى بزاف ديال الرموز حدا الجثه ديالو، مور اللوحات، خلى اشارات. فالبوليس قالوا هاد الاشارات 100% غادا تدلنا على القاتل، فخلينا نجيبوا خبير في هاد الاشارات هادو باش يساعدنا نعرفوا شنو هي هاد الجريمه هادي وشكون هو القاتل. الفيلم مليء بالاحداث، ما يمكنش تمل هذا الفيلم. هذا حدث مور حدث، حدث مور حدث، ما كيخليكش تلتقط الانفاس ديالك. فمباشره مور ما كتكتشف بان مدير المتحف ميت، كيعيطوا البوليس للاستاذ الامريكي روبرت لاندون. من بعد كيشكوا فيه بانه هو القاتل، كيهرب، كيتعرض لمحاولات القتل، كيمشي مع صوفي وتيحاولوا يكتشفوا رمز بعد رمز، رمز بعد رمز. الفيلم حتى هو كيبين التطرف المسيحي، خصوصا الجماعة المسيحية المتطرفة سميتها اوبوس داي، وهي منشقة من على الفاتيكان، انشقت عليه بسبب التطرف ديالها. واوبوس داي كتعني صنع الله. الجماعة هذه كتقلب على الكأس المقدسة، وهذه الجماعة هذه كتحاول تخبي الحقيقة اللي على حساب الفيلم أن السيد المسيح تزوج بمريم المجدلية، وأنه ولد معها، وأن النسل ديال السيد المسيح موجود حد الآن وداس في العائلات الملكية الفرنسية وموجود في فرنسا، وأن آخر إنسان في ديك السلالة ديال المسيح هي صوفي نوفو نفسها. وغدا تكتشف هذه القضية هذه في الآخر ديال الفيلم أن هي من نسل السيد المسيح، وغيكتشفوا حقيقة الكأس المقدسة، أنها في الحقيقة ماشي كأس. الكأس المقدسة كانت غير رمز ديال الكأس اللي غادي يخبي عنده الدم ديال المسيح. وشنو هي الكأس المقدسة؟ هي في الحقيقة الرحم ديال مريم المجدلية اللي حمل النطفة ديال السيد المسيح. الفيلم فيه بزاف ديال الخديعة، وفيه المكر، وفيه الجريمة، وفيه النفاق، وفيه العنف الديني، ولكن الفيلم في الحقيقة قلق وأزعج المتدينين المسيحيين في العالم كله، لأنه كيعطي رواية أخرى ديال الديانة المسيحية، رواية على السيد المسيح. والفيلم كتفهم إلا شفتي دوك الرموز كتفهم بأن الفيلم كيقول لك أن المسيح عمره ما كان إله. واحد اللقطة غادي تفهم منها بأن السبب في تأليه المسيح كان هو الإمبراطور قسطنطين، وكيجبدوه في الفيلم، كيهضروا عليه وكيتكلموا عليه وكيجبدوه حتى بالرموز أن الإمبراطور قسطنطين هو اللي حول المسيحية من دين خالص، نظرة ديال المسيح على أنه نبي، حولوا لولا إله بسبب أن قسطنطين كان على الوثنية، فبغى يدير زواج بين المسيحية والوثنية، وهو اللي يرد لهم المسيح إله. انتبهوا لواحد المشهد اللي غيكون فيه نقد فني اللوحة ديال ليوناردو دافنشي، لوحة العشاء الأخير. انتبهوا لذاك الحوار الجميل، شنو كيقولوا، كيفاش كينتقدوا اللوحة،
كيتكلموا عليها الشخصيات وسط الاطار ديال اللوحه، كيهضروا على فلان وفلان وفلان وفلان. وبغيتكم تنتبهوا للطريقه اللي غادي نستخلصوا فيها الشخصيات ديال الفيلم، ان الكأس المقدسه عمرها ما كانت كأس حقيقيه. والطريقه اللي غيشوفوا بها اللوحه كلها وكيفاش غيكتشفوا بان الكأس في الحقيقه راها غير مجاز للسلاله ديال السيد المسيح. الفيلم فيه جوج ديال الجماعات، فيه الجماعه ديال اوبوس داي المتطرفه واللي ما عندهاش مشكل مع القتل ديال الناس وما عندهاش مشكل مع اخفاء الحقيقه وتزوير التاريخ وانهاء الحياه ديال اي واحد كيوقف في الطريق ديالهم. وجماعه اخرى سميتها برايوري اوف ساين، اخويه صهيون، واللي هي كان الدور ديالها التاريخي هو حمايه سلاله السيد المسيح. وتيقولوا في الفيلم ان هذه الاخويه وهذا التنظيم السري كان ليوناردو دافنشي عضو فيه، إسحاق نيوتن كان عضو فيه، ولذلك كاين دافنشي كود، لأن ليوناردو دافنشي حط الأسرار ديالها في اللوحات. لكن دافنشي كان عارف أنه لو كان هضر على هذه القضية هذه بصراحة وكان منفتح ليها كان غادي يدفع ثمن كبير، والثمن غيكون هو الحياة ديالو. لكن في الظل الرمزية، في الظل يستغل الفن ديالو في كتابة التاريخ، لكن في نفس الوقت في إخفاء التاريخ. لذلك الفيلم سميتو دافنشي كود، شفرة دافنشي، ان التاريخ ما يمكنش نقولوه في الحقيقة، ما يمكنش نطرحوه هكا الناس كما كيكتب التاريخ العادي، فهو تاريخ حساس وتاريخ الانسان يدفع ثمن الحياة ديالو، لان الدين عند الانسان شي حاجة شخصية اكثر من اللازم وحساسة اكثر من اللازم. لذلك عبر التاريخ الناس ما كانوش كيترددوا في ارتكاب جرائم من أجل الدين، وارتكاب أفظع الجرائم نيابة عن الإله ودفاعا عن الإله ودفاعا عن الدين. الدين دائما هكذا، الناس العاديين والمؤمنين ما كيتناولوش بأريحية، ما كيتقبلوش الآراء الأخرى، ما كيتقبلوش النقد، وأهم حاجة ما كيتقبلوش المراجعة. الفيلم كيدير مراجعة للديانة المسيحية وكيدير مراجعة لشخصية المسيح والعلاقة ديالو بواحد الإنسان اللي لعب دور محوري في الحياة ديالو اللي هي ماريا المجدلية. الفيلم كيقول لك أن بعد مقتل المسيح شكون هو اللي كان المفروض يتبعوه المسيحيين؟ هو السيدة مريم المجدلية. لكن بما أن المسيحية ورثات شي شوية من اليهودية، فشنو طرا؟ المسيحية ورثات من اليهودية كره المرأة واحتقار المرأة. مثلا في الديانة اليهودية المرأة إذا كان فيها دم الحيض فحرام حتى أنك تلمسها، وحرام حتى أنك تشارك معها نفس التفصيل ولا المعلقة ولا الكاس. ولأن المسيحية مشات في الطريق ديال اليهودية في كره المرأة، فالمسيحيين في ذاك الوقت والأتباع ديال السيد المسيح والحواريون رفضوا أنهم يتبعوا مريم المجدلية لأنها أنثى، فتخلاو عليها ومحاوها من التاريخ وتبعوا شخصيات أخرى بحال بطرس ويحيى المعمدان والقديس مرقس اللي هو مباشر مور ما مات المسيح مشى لمصر، وهو اللي غادي يأسس المسيحية الأرثوذكسية واللي كتسمى دابا المسيحية القبطية. فهذا التاريخ هذا ديال أن المسيحيين داروا الظل وخباو الدور ديال ماريا المجدلية وخباو أن هناك سلالة مسيحية من عند ماريا المجدلية ونزلة. علاش خباوها؟ لأنه بغاو يمشيو مع الذكر. وهاد الجماعة السرية اللي سميتها أخوة صهيون غتكتشف في الفيلم كيقولوها صراحة أنها تقدس الأنثى. علاش تقدس الأنثى؟ لأن الأنثى هو داك الجنس اللي اضطهداته لا اليهودية ولا المسيحية، وهذا الشيء كامل كاين في الفيلم. اليهودية اضطهدت المرأة كمرأة، والمسيحية اضطهدت المرأة في صورة مريم المجدلية، يعني ما بغاوش يتبعوا امرأة، ما بغاوش يتبعوا أنثى، اختاروا يتبعوا الذكور تباعا لسنة اليهود. اللقطة الأخيرة جميلة جدا، أن روبرت لندن غادي يوقف على القبر ديال مريم المجدلية، وكيفاش غادي يكتشف في القبر ديالها أنه غادي يتبع رموز يهودية. شاف البعض ديالها في بزاف ديال الأماكن، البعض ديالها شافهم في كتوبة كما في الفيلم، والبعض شافهم في متحف اللوفر. وغادي يعطي تفسير ديال النجم داوود، نخليكم نتوما تكتشفوا شنو هو داك التفسير وشنو هو العلاقه ديالو بين الذكر والانثى. في النهايه الفيلم ما غاديش يتصارع مع الديانه المسيحيه، الفيلم بالعكس غادي يتصالح مع الديانه المسيحيه، لان في الفيلم كيلقاو العذر لجماعه اوبوس داي المتطرفه
غيلقاو لها بان كانت ضحيه ديال الخداع، لان في الاخر حتى هما غادي يتصدموا بداكشي اللي غيكتشفوا. اوبوس داي حتى هي كانت كلشي كاتب عليها الكنيسه، كاتب عليها الفاتيكان، فهما كيلقاو العذر باش ما يكون الصراع بينهم وبين المسيحيين. كيقول لك انا جماعه اوبوس داي خدعات وضحكوا عليها، وحتى هي ما كانش عارفه الحقيقه، وكيتصالحوا مع المسيحيه ومع الفاتيكان. كيقول بان الدين ضروري في التوازن في المجتمع، والمسيحيه بشكل عام والكنيسه والفاتيكان مهم وضروري باش هكا كيحفظ كل ما هو يقين عند الانسان ويقين عند المؤمن، هو كيحافظ عليه داك اليقين التاريخي اللي ما كيتزعزعش وما كيقبلش روايه اخرى وما كيقبلش تشكيك او النقد. وذاك الاتفاق اللي غادي يكون الاخر ما بين صوفي وروبير على انهم يحافظوا السر باش هكا يحافظوا الديانه المسيحيه الرسميه العالميه، يحافظوا لهذوك الركائز ديالها ودوك المعتقدات ودوك الثوابت الدينيه اللي ما خصهاش تزعزع ولا تزحزح ولا تشك فيها. الفيلم مشوق بزاف، كنصح الكل يشوفه، مليء بالاحداث لكن طويل، في 149 دقيقه اكثر من ساعتين، فيه بزاف ديال الاحداث لكنه يزعج الانسان اللي كيامن بالروايه المسيحيه ان المسيح هو الاله، ابن الاله وهو الروح القدس. هادشي كله الفيلم كيزعزع هاد العقيده لانه كيعطي تفسير واحد اخر للسيد المسيح. ومن طبيعه الحال المسلم ما عندوش مشكل ان المسيح يكون ولد، يكون تزوج وتكون عنده سلالة، لأن الرواية ديالنا احنا المسلمين على السيد المسيح أنه كان إنسان، كان رجل وكان نبي وعمره ما كان إله، ولا تزوج ولد وخباتها المسيحية، فاحنا المسلمين كنقبلوها وما عندناش مشكل معها، لأنه ابتداء وانتهاء إنسان. كنشكركم على المتابعة، كان معكم عبد اللطيف، إلى الحلقة القادمة من حلقات قناة دار الكتاب والسينما.